لا التليفون مرحبا بالسحابة مفتوح كمان. حيوان، كل شيء للتليفون فيه صور شخصية. وين راحوا هدول؟ المقصد من الموضوع بدنا نسوي مقلب صغير بابوك، مثل الكاميرات الخفية اللي بتشوفها بالمسلسلات وبال كويس والله. عرفت شلون؟ جاهز. ايه ايه، بس بدنا نشوف ايش رد فعل ابوك. كويس، انا اروح عندي الكاميرا الخفية. تمام تمام. يلا. بابا بابا، ايش بك؟ ايش بك ابني؟ ايش بك؟ كل شيء راح، كل شيء، كل شيء. ايش راح؟ ايش بك ابني؟ فلشتني، ايش بك؟ ايش في؟ ما عملنا. ايش بو؟ ما عملنا. ايش بو؟ احترق كله. يا الله، شو احترق؟ كل شو احترق ابني؟ كل الماكينة كلها. يا الله يا الله، شو احترق؟ مو بس هيك، لك ايش كمان؟ البناية اللي على التمرة طبت كلها صارت على الأرض. ابني شو بتحكي انت؟ معقول؟ شو وعيت؟ ما بعرف. يا الله يا الله على المصيبة، لك شلون هيك؟ لك مو بس ابني انت وعيان، شو عم تحكي انت؟ مو بس هيك كمان. لك ايش كمان؟ البورصة وأموالنا كلها راحت يا بابا. البورصة راحت. يا الله يا بورصة. هاي كاميرا خفية، كاميرا خفية، كاميرا خفية. عملنا معك، كنا عم نعمل كاميرا خفية، كاميرا خفية. صور صور. شلونك؟ طلع طلع طلع، مين باين الكاميرا؟ طلع طلع الكاميرا. ضحك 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 الكاميرا، ضحك. اعمل وين الكاميرا؟ مين؟ نجحت وين؟ نجحت ضبطي. حجي كان مقلب مقلب. بابا كان كاميرا خفية حجي. بابا حجي بابا حجي. عمو انا جاي اطلب ايد بنتك على سنة الله ورسوله. تطلب ايد بنتي؟ ايه. حبيبي انا بنتي عم تدرس، هلا هي بكالوريا، يعني اذا بدي احكي بخطبتها بعد سنة، فتع بعد سنة نحكي بالموضوع. بعد سنة اكيد؟ بعد سنة. ايه ماشي تمام. بعد سنة. يا عمو هي قلت لي اجي بعد سنة وهي رجعت بعد سنة. يعني رجعت بعد سنة؟ ايه طبعا، وهي على الوقت على الضبط يعني. طيب حبيبي هلا بنتي نجحت من بكالوريا وعم تدرس طب، يعني بدك 4 سنين لتخلص، فتع بعد 4 5 سنين ان شاء الله بنحكي فيها، تع بعد 5 سنين ان شاء الله بنخطبك اياها بعد 5 سنين. بعد 5 سنين اكيد؟ اكيد 5 سنين، خلص تع بعد 5 سنين ان شاء الله بخطبك البنت. طيب ماشي، بدي اجي بعد 5 سنين على الضبط. 5 سنين حتى نفس الساعة. 5 نفس سنين. الساعة بدي اجي. خلص توكل على الله، 5 سنين. طيب ماشي. 5 سنين. ماشي. ايه يا عمي، هي انا جيت بعد 5 سنين، مو على حكيك يعني، وحتى نفس الساعة. بدك البنت؟ ايه طبعا. حبيبي البنت خلصت دراستها وجوزناها، بصراحة جوزناها، يعني جوزناها. طيب ان شاء الله. طيب شوف، رجع بعد مثلا 6 سنين، الا ما تكون البنت تشاكلت هي وجوزها وطلقت، نعود بنجوزك اياها، شلوني معك؟ رجع 6 سنين. بس 6 سنين اكيد؟ اكيد 6 سنين، 6 سنين رجع. طيب ماشي، بجيك بعد 6 سنين. ايه يا عمي، هي رجعت لك بعد 6 سنين على الضبط وعلى لك ابني انت شو قدك محلها؟ لك شو قدك شلطة؟ لك شو قدك؟ عم بدي افرح انا، لك عم بدي افرح، ما بدنا نعطيك البنت، لك ما بدنا نعطيك البنت، ما بدنا نعطيك البنت، ما بدنا نعطيك البنت، ما بدنا نعطيك البنت. لك بدي اياها كرمال الله، اعطيني اياها، لك عمي، لك عمي، لك عمي، الله يخليك عمي. على ذاك.